അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി. നമ്മുടെ ഈ ജീവിതത്തിൽ ഒരു ദിവസത്തിൽ ഒരു 20 മിനിറ്റ് അല്ലെങ്കിൽ ഒരു 15 മിനിറ്റ് നമ്മൾ മാറ്റി വെച്ച് കഴിഞ്ഞാൽ നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ ഇന്ന് നമ്മൾ അനുഭവിച്ചു കൊണ്ടിരിക്കുന്ന എല്ലാ പ്രയാസങ്ങളും പടച്ചിറപ്പ് നമുക്ക് മാറ്റിത്തരും. നമ്മുടെ ഏതൊരു ഹലാലായ ഉദ്ദേശമാണെങ്കിൽ അല്ലാഹു തആല നമുക്ക് സാധിച്ചു തരും. അതിനുമായി ബന്ധപ്പെട്ടുള്ള ദിക്റുകളും സ്വലാത്തുകളും ഒക്കെയാണ് നമ്മൾ ദിവസേന നമ്മൾ അപ്ലോഡ് ചെയ്യുന്ന ഓരോരോ ദിവസങ്ങളിലും നമ്മൾ അത് ഉൾക്കൊള്ളിച്ചു കൊണ്ടാണ് ഓരോ വീഡിയോ നമ്മൾ അപ്ലോഡ് ചെയ്യുന്നത്. അപ്പോൾ അതുകൊണ്ട് നിങ്ങൾ രാവിലെ തന്നെ ചൊല്ലിത്തീർക്കണമെന്ന് പറയുന്നില്ല. നമ്മൾ ദിവസേന ഇടുന്ന ആ ഒരു ദിക്ർ നിങ്ങൾ ഒന്നുകിൽ രാവിലെ അല്ലെങ്കിൽ ഉച്ചയ്ക്ക് അല്ലെങ്കിൽ വൈകുന്നേരം കിടന്നുറങ്ങുന്ന മുന്നായിട്ട് ഏതെങ്കിലും ഒരു സമയം നിങ്ങൾ തിരഞ്ഞെടുക്കുക. ഏറ്റവും പെർഫെക്റ്റ് ആയിട്ടുള്ള സമയം തന്നെ തിരഞ്ഞെടുത്ത് അത്രയും നല്ലതാണ്. നിങ്ങൾ തുടർച്ചയായിട്ട് ഈ ഒരു മജ്‌ലിസിൽ പങ്കുചേർന്ന് അങ്ങനെ മുന്നോട്ട് പോകുമ്പോൾ നിങ്ങൾക്ക് തന്നെ മനസ്സിലാവും നിങ്ങളുടെ ജീവിതത്തിൽ എത്രത്തോളം മാറ്റങ്ങൾ വരുന്നുണ്ടെന്നുള്ളത്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് അല്ലാഹു തആല നമ്മുടെയൊക്കെ പ്രയാസങ്ങൾ ഈ ഒരു മജ്‌ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്നതിൻ്റെ ഖൈർ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹു നമുക്ക് മാറ്റിത്തരട്ടെ. ജീവിതത്തിൽ ഇനിയുള്ള ജീവിതം സന്തോഷത്തിലും റാഹത്തിലും സമാധാനത്തിലുമാക്കി തരട്ടെ. ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. അസ്സലാമു അലൈക്കും. استغفر الله العظيم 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 استغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين.
اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين.
اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. اللهم صل صلاة جلال وسلم سلام جمال على حضرة حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه آمين. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الحمد لله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله
لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله